السلام عليكم. Donc هنا رانا في وهران، درنا montage d'une cabine de douche accordéon italienne 100% PVC. Donc هذه donc كاين في transparent، كاين في ال blanc، كاين en L ولا droite. Cabine droite voilà هذه donc elle est directe، وكاين في L transparente و blanche. نفتح لكم تشوفوا à peu près l'espace. Donc هنا c'est problème تاع الضيق. Voilà شوفوا l'espace اللي كاين تاع الدخلة. راح تغلقها. Voilà من هنا راهي مغلوقه، هاي ليك تشوفوا à peu près هنا داير la faïence en gris وداير douche italienne. Donc هذه باش ما تخرجلوش الماء. Donc هذه في وهران. Donc هذه la vidéo spécialement حبيت نديرها باش نلحق une information اللي يخدموا l'aménagement في وهران، واللي يخدموا soit décoration، ولا اللي يخدموا la faïence، اللي يخدموا هما يقدروا يبيعوا les cabines هادو، ولا اللي يخدموا l'aluminium. Donc كاين بزاف ناس يعيطوا لي من وهران، donc يحوسوا toujours un showroom شكون اللي عنده هنايا في وهران باش يشوفوا l'exposition. Donc راني درت la vidéo هذه، يعني شقيت انا جيت لوهران كيما غيليزان كيما تيارات، هادو كاع جست ليهم. Donc درت une cabine de douche. Donc بعد تشوفوا les vidéos الاخرين تاع غيليزان وتاع تيارات. Donc j'espère ان شاء الله يزورونا في surtout هادو les revendeurs يزورونا في العاشور. Donc حنا ال siège تاعنا في العاشور، produit تاعنا هذا c'est un produit 100% PVC italien. Voilà donc شوفوا دركا راهي السيد الا عجباتو ولا ما عجباتوش. واش رايك؟ ما شاء الله. الله يسلمك. Je conseille vivement le produit هذا. Excellent. Donc واش كنت تشوف les vidéos كلش؟ كنت نشوف les vidéos صراحة، mais هكا خير في الغير c'est extra. Voilà donc c'est l'avantage toujours c'est gagner de l'espace. Voilà très bien. Voilà En plus c'est très bien fini, c'est beau, c'est الحمد لله. Voilà ça fait plaisir. ومن بعد كي تدوش فيها الا ما خرجتش الماء donc حط ال commentaire تاعك très bien في la vidéo. Voilà باذن الله بصحتك. Voilà donc كيما قلت لكم ال siège تاعنا جاي في العاشور، ال numéro تاعنا c'est 0770 03 25 21 ولا 0770 03 25 19. السلام عليكم.